البارحة أحد المتابعين دز لي صورة لغلاف كتاب القرآن والتربية الإسلامية اللي وزعته وزارة التربية للطلاب الابتدائية. باوعت على الكتاب هيجي، قلت لك هذا شنو؟ علم المثلية جابه على القرآن والتربية الإسلامية. معقولة دخل ويانا بالمنهج؟ ضربت دالغة، قلت هاي السالفة ما ترهم، لازم اروح ادخل على موقع الوزارة واشوف شنو الموضوع، احتمال يطلع فوتوشوب. عمي السالفة طلعت مو فوتوشوب، طلع صدق هذا كتاب موزعي الوزارة للطلاب مال الابتدائية. بس لقيت منشور الوزارة خالي للترقيع. يابا ترى هاي الكتب كانت من 2019 نستخدمها، وهسه عندنا طبعة جديدة، يعني انتم ما سويتوا طبعة جديدة الا العالم بطحتكم. والحجة الثانية للضحك يقول لك هاي 7 الوان وعلم المثلية 6 الوان. لك بابا انتم هذا دماغكم شنو بيخرى؟ مرة تجيبون لنا سالفة الجندرية ما اعرف الجندرمة وتريدون تسوون قانون 3 ب1، مرة تحطون لنا علم المثلية على القرآن. لك بابا انتم شو تريدون بالضبط؟